واش la famille، السلام عليكم، مرحبا بكم في نهار جديد، نتمنى تكونوا كاملين بخير. اليوم غنعيشوا واحد التجربة اللي فريدة من نوعها وجديدة علينا، فين؟ في نيروبي ناشيونال بارك. يلا معايا. من بعد ما خلصنا ال ticket ديالنا وفيريفيناهم في الدخلة، دابا شدينا الطريق باش ندخلوا الادغال ديال نيروبي ناشيونال بارك ونكتشفوا معكم الحيوانات اللي كاينين هنا. My name is Peter. I'm a tour guide of Nairobi National Park. Let me talk about Nairobi National Park, what it's all about. Nairobi Park is one of the oldest park in East Africa. It was established in 1946 by British government. So right now it has marked 75 years. Nairobi Park is one of the park within the city and is the only park that has big four. We have lions, we have the rhinos, we have the buffaloes and leopards. Then we have other animals like giraffes, zebras, the antelopes, hippos, crocodiles, and snakes. So those are the animals we expect to see them this morning. Welcome to see Nairobi National Park, one of the unique park within the city. Welcome. الحيوان الأول اللي اكتشفناه معنا هو الزرافة. هنا في ناشيونال بارك فاش كتدخل كيخصك زعما تدوي بشوية وداك الشيء، ما تغواتش الحيوانات، ما خصكش تخلعهم، حيت باش ما كيهضر كيكون السطع بزاف، الحيوانات كيقدروا انهم يهربوا ويبعدوا. Donc حنا بغينا السبع، هو السبع. هاد الغزال اللي كتشوفوا سميتو امبالا وفيه بزاف ديال الانواع. قال لينا هاد الامبالا هذا اللي كيبان لكم عنده القرون، هذا هو الذكر، ودوك اللي ما عندهمش القرون هذوك هما، هذيك هي الانثى، يعني النتوه. Female doesn't have horns, while male they have horns. باقي غنكتشفوا بزاف الحيوانات. هاك your tattoo امبالا. واو، واحد الطبيعة عندهم هنايا تبارك الله. شوفوا هاد ال reflection ديال السما كيبان في ال lake. صباح الخير ومساء الخير، مرحبا بكم، انه رجل البرية. كيف حالكم؟ انه صديقي ياكل الضباع، انه ياكل الضباع. واو، بعيد بعيد بزاف. تما كاين وحيد القرن، هنا معروفين بزاف بدوك وحيد القرن الاسود، black rhino، عندهم حتى داك ال white rhino، mais كاين في الجواه ديال تنزانيا بزاف، هذوك هو الكبير، mais بعيد علينا ما نقدروش زعما نشوفوه، كيبان لينا بشوية بعيد علينا ما نقدروش نشوفوه زعما بالعين المجردة. ودابا غادي نمشيو نكملوا الرحلة ديالنا في نيروبي ناشيونال بارك باش اننا نشوفوا واش غيكون عندنا الزهر نشوفوا حيوانات واحد اخرين. هنا باش تجي خصك تجي بكري، اي واحد باغي يجي خاصو يجي الصباح بكري، يعني 6 الصباح تلقاك هنا، هو 6 كيبدا باش يكونوا عندك حظوظ انك تشوف الحيوانات اكثر، حيت فاش ما كتزيد تطلع الشمس الحيوانات كيغبروا. حنا وصلنا هنا مع ديك 8 تقريبا. شوفوا معايا الزرافه هنايا، عرفتي قداش تبارك الله كبيرة، كتشوف القمه سعدادة كي كيبان ليها دابا المنظر من الفوق. في عندها تبوسني حتى هي، نعطيها الماكلة هنا كيما ديك الزرافه اللي كنا مشينا عليها في الصوب. هادي راه ما مولفاش البلاصة، شي عندها تركلك. ما عرفتش واش عندكم هاد المعلومة ولا لا، الا عقلتوا على داك الرسوم اللي كنا كنتفرجوا فيه سيمبا، كنا كنتفرجوا فيه شحال هادي ديال الحيوانات، سيمبا داك السبع الصغير، سيمبا بالسواحليه هي lion، هي السبع، هي السبع باللغة ديالهم. Donc سيمبا ماشي سميت الرسوم، راه كتعني السبع باللغة السواحليه ديال كينيا وديال تنزانيا. Voilà نمشيو نكملوا. انا بان ليا في كاين ها الزرافات هنا. مازال ما كاين حتى شي حيوان اخر، هذا باقي نصبوا علينا، رجعوا لينا رزقنا. دابا هنا هادو كيبقاو يسولوا بعضياتهم، كيتلاقى مع شي guide، كيبقاو يسولوا بعضياتهم واش بان لك شي حيوان، فين بان لك هنا، واش شفتي السبع، واش شفتي هادي، وكيبقاو يصيفطوا بعضياتهم. Where is؟ قال لك لقاو السبع، واقيلا كاين السبع هنا. يا اللبوءه، واو. So in this park, we have an electric fence. So they support animal not go outside. So they cannot go to disturb people. So there's electric fence all along. So here is a picnic site. It's called Mokoyet picnic site. This is the place we allow visitors to come out of the vehicle so they can able to refresh themselves. We have some washrooms. You have some places they can able to relax, so you can able to continue another safari. No lion, there's no lion around here. Snakes, maybe it's not easy to find the snakes around here. In case they see some people, they hide. The population in a year, maybe the total number of tourists they normally come in a year annually, they usually is around 50,000 tourists, 50,000 tourists per year. هاد البلاصه الاخوان هي البلاصه اللي كيجيو كيجلسوا، كيقدروا انهم ياخذوا فيها التصويرات. كتقدر تجي لهنايا واحد المنطقه اللي safe امنه، تقدر تاخذ فيها التصويرات مع ال parc. تقدر تلقى الا عندك شي زهر يبانوا لك شي حيوانات، ما عندكش باغي يبانوش لك. حنا بان لنا البقره هاد الساعه، بغينا نشوفوا السبوعه ولكن مازال ما لقيناش السبعه هاد الساعه هادي. هاد ال parc هذا ما فيهش كاع الفيل، الفياله ما كاينينش، حيت قال لك الارض هنايا ما مقداش الفياله وما صالحاش لهم، وهما كبار كيبغيو ارض منبسطه بزاف وداك الشيء. داكشي علاش بارك علينا واقيلا من هاد البلاصه نمشيو الاخوان نكتشفوا بلاصه واحده اخرى. دابا طلعت الشمس، صعيب تلقى الحيوانات فاش كتكون الحراره، كيبغيوش يتبرونزاو. دابا واحد الحاجه جاتني في بالي، هو تخيلوا كون كان الحيوانات ما كياتاكيوش بنادم، ما كيهجموش على الناس، وتولي تخرج دوز حدا السباع انت تصوروا بشويه عليك، واش غتبقى ديك الحلاوه ديال الحيوانات عندهم ولا لا، ديال انه الهيبه وكتخاف منهم، ولا غتمشي؟ الا ما غتبقاش ديك المتعه، غيولي بحال المشاش في الزنقه عادي حتى واحد ما يتسوق ليه. واش غيكون بنادم كيجي يدير هاد les activités بحال هكا باش يشوف هاد الشيء؟ كنظن ما غتبقاش عندها ديك الحلاوه. دابا حنا من الصباح حنا كنقلبوا على الحيوانات نشوفوهم، كيبان لنا الغزال، حيت حنا غزالين مخرجين لنا الغزال وواحد جوج زرافات ولا بوءه. دابا باش تشوف حيوانات هنا صعيب شويه، حيت déjà هذا ال parc ماشي زعما شي ما عامرش حيوانات، واخا هما كيقولوا راه عامر حيوانات حيت قديم، mais بالنسبه ليا انا هذا الفيديو هذا هنايا غير vlog، غادي نجي ندير vlog يعني باش نوريكم حدنا في نيروبي. خصني نبارطاجي معكم واحد المنطقه سياحيه الا شي حد جابتو الوقت لنيروبي، mais les parcs اللي غادي نصوروا فيهم افلام وثائقيه ديال الحيوانات ديال بصح باقي غنمشيو ليهم في الجنوب، في المارا، ماساي مارا، امبوسيلي، بزاف ديال les parcs غادي نمشيو ليهم ان شاء الله. غنعطيوهم وقت وغندوزو فيهم بزاف ديال الايام باش نصوروا لقطات واعره. هذا غنجيو ندوزو فيها ديال الصباح وغادي نمشيو. Donc خوتي خواتاتي، هذه هي التجربه ديالنا في نيروبي National Park. ما شفناش بزاف ديال الحيوانات مع الاسف، كنت عارفها كما قلت لكم هذا ال parc زعما صعيب باش تلقى فيه الحيوانات بزاف، حيت حتى الطرقان اللي فيه زعما ما مقادينش بواحد الطريقه بحال les parcs الاخرين اللي غادي يمشيو ليهم واللي غنخصوا ليهم حلقه وثائقي على الحيوانات اللي غادي يكون واعر. غنمشيو ندوزو بزاف ديال الايامات في الماساي مارا، في امبوسيلي، في سيرينغيتي، بزاف ديال les parcs اللي غادي نمشيو ليهم ان شاء الله باش نصوروا حلقه خاصه على الحيوانات. هذه حلقه لكم نتوما، لا جابتكم الفرصه، جابتكم الوقت لنيروبي، هادو من بين البلايص اللي تقدروا تمشيو انكم تزوروهم، صراحه كيستاهل انك تزور. تهلاو في راسكم، لا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا like. طيب ان شاء الله، bye. Every day somebody tryna test you.